ليش خدموا زوار الحسين؟ الشفاعة، الرحمة، الرزق، العافية، الأمان. مجاول الحسين. اللهم ارحمنا بأخ الحسين، بأخ الحسن. كان سنة كاملة. ودولة شغلني وخبط بيتي. والله واقفين من يوم 28 يعني صار 10 ايام بس. والعندنا والما عندنا اقطاع مصر جاري مسكون. والله جاري مسكون. كم سنة خدمت هنا؟ 10. 10 سنوات ها؟ لا والله على حسين، عظم الله لك الاجر يا سيدي يا مولاي يا بخت السلام على الحسين وعلى عيال الحسين وعلى صبايا الحسين. نعم الله على خاطرين الحسين. ابو عبد الله شفاعة. بعق الحسن والحسين و12 معصومين. الشفاعة والرحمة لأمة محمد. من كل بلد عن آخر البلد. كل ولد.